حاول امسك حالي من الصبح. كثير صعب الشيء اللي شفناه اليوم. أنا ما بحب أبكي بالبرامج عامة، بس الشيء اللي صار اليوم كان خضة. مناظر كانت بشعة. كنت عم بسأل حالي يا ربي إنه مو حاج، يعني تحديدا السوريين الشيء اللي مرق عليهم بحياتهم شيء كثير صعب، فما بكفي المعاناة اللي مرق فيها الشعب السوري خلال الحرب. صح. والمعاناة تبع غلاء المعيشة والأسعار النيرانية اللي عم بتصير والأحوال المعيشية الصعبة أساساً، يعني لحتى كمان يصير في كارثة طبيعية. قد ايه هذا الشيء صعب، وقديش قلوبنا مع هالأشخاص اللي رحلهم ضحايا ورحلهم بيوت وتدمروا وخافوا. يمكن لأنه بنت حلب، وحلب أكلتها كثير منيح لأنه حلب كثير قريبة على تركيا. عم شوف قدامي شوارع وحارات مدمرة، أنا بعرف هاي الحارات، أنا كنت ماشية فيها وأنا وصغيرة.